ديال الموسم زوينة تبارك الله. تحية الرقراقة بكبيرهم بصغيرهم، خير يصير عليهم وعلى تريكتهم. موالين الخيمة الحمراء اللي يزورها راجل ومرأة، وكان فيها مول القدرة كل من زارها غني. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات اجواء موسم ركراكه لسنه 2026. من طبيعة الحال جينا لواحد الموسم تعتبر من بين اشهر وكذلك من بين اكبر المواسم اللي هو الموسم ديال ركراكه ديال اقرمود، باش انا نشاركوا معكم الاجواء ديالو وتعيشوا معنا الاجواء ديال موسم اقرمود، خصوصا ان هذا الموسم هذا فيه الطبوريضه. اول حاجة غنبدا بهذا الفيديو هذا غنمشي نشارك معكم شوية ديال الاجواء ديال الطبوريضه، ومن بعد ان شاء الله نخرجوا باش اننا نكملوا الدورة ديالنا في الموسم. ما كاين ولا العربية. سي عمر القبوري تفضل يا ولد، على بركة الله. صراحة كتبان الاجواء زوينة هنا. دابا الا دخلت المحرك كتبان الاجواء يا سلام هنا. المهم اجيو معنا تعيشوا الاجواء ديال بوريضه. حال سي الحسن القبوري، شكرا شكرا للجميع. شكرا سي محمد المحيب، تبارك الله عليك وتحية ليك. العلام هو مراد القديري من جماعة سيدي محمد ومرزوق، قيادة مرامر، إقليم الصويرة. زيد الله يسخر ليكم الحاج، وهو هذا أمامكم. صور يا اللي بغى يصور ويشاهد يا اللي بغى يشاهد. مراد القديري، سير الله يسخر لك ولدي. كاينه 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 البطل الوسط، كاينه ولا ما كاينه؟ الله الا شدت لينا شوكت لينا الراس، الله الا شوكت الراس، الله ما شوكت الراس. والشروعي والدوارنا. بالنيابة عليكم، ما سمعناش الزغاريد ديالكم وما سمعناش التشجيعات والتصفيقات ديالكم، عرضون على انكم جيت فرحين بزواركم الكرام. شكرا يا ساكنة جماعة قرمود. ورضا العولات، سير الله يحفظك السيد. وليد ختان الحاج منير منقوشه، وليدات عبده وليدات الحنشان مجموعين هكا باش قلنا ودي الصربه. شوف تبارك الله، واحد عبدي، واحد شيطمي، واحد حمري، كل شيء تبارك الله. ما كاين غير البارود، البارود الله يحفظكم، السي خالد والسي وليد والسي الحاج منير. وقال لي حاح وليدي حاح، يا وبريد الصباح ما كيداوي الجراح، يا والقلب لا راح الحتولي ديال القبوري في البحر وتخالفوه ماجو، يا والله ينعل لي كبر الشال اللي ما يحتاجو. وقال لي صيفط لك السلامة وليدي الحسن القبوري والسلام في رجيلات الحمام اللي بالعراسي، واش كاين شي صغاري تاع العيالات ولا معذب راسي؟ كاين كاين كاين. وقال لي زيد لقرمود نتفرج في الخيل، يا وبانت لي الخيل خزيه وكتحرج، يا عقلي خيتي بي وخرج، يا والحمي كيبورش عليا، وباغي نوصي جميع الناس تعطاني بالفراس، راه العود كيهوس تهواس، وتيبغي مطامر مع المراس والنوادر مبنية، وراه تيبقى فيا ولاد قرمودان اللي ما عنده نيه. والله. وقال لي زيد وليدي زيد، يا وزيد المراح، يا والمراح يزيد الصغاريد، يا الصغاريد الوليدات، يا الوليدات المرضى وخريب الشعب، وهادي عليك وليدي يا صحراوي يا احمر الزغب. كاينه يا النقيطه تحت الماء. شوفوا المنتصر حول المنتصر المنتصر إلى واحد العربية من اللعبة. مرحبا بالناس، شرب الكاس، الكاس كيعبس، الكاس كيداوي القلب يا مالك، فيتامين سي مباشرة للعصارة. عطي الناس، عطي الناس الكاس. انا يا سيدي انا مرحبا بالناس، مرحبا بكم في الشياطنة. 160 ريال قراص، 160 ريال والعيالات، قراص 160 ريال، مبقاش 260 ريال. مرحبا بكم اخوتي في موسم القراله. انا الشاب عاوتاني، كاينين فيهم اللوينات وفيهم les tailles، هادو ديال البنيات الصغار، كاينين الكبار عاوتاني بحال هكا، بحال هاد الشكل، كاين هاد بحال هاد الشكل، هذا العادي ديالهم، وتا هو شي حاجة مزيانه ماشي. ها انتم جبنا العباية كما كتشوفوا، كاين هاد الشكل الاولى 80 درهم الرخله، وكاين الكريب روزه، واللي بغانا راه كاينين في صويره على طول السنة. كاينين في صويره في الخضاره، الدخلة ديال الخضاره راه حنا كاينين تما في صويره، ال marché معروف مول العباية، تسولو غيقول لكم شكون. كاينين جوج دراري كيديروا العباية تما راه معروفين، راه هما هذوك نفس الثوب ونفس كلشي. مرحبا بكم والتعامل وكلشي. عندنا الصوت، عندنا البيجامات، عندنا حوايج الدراري الصغار. مرحبا بكم في اي وقت، اللي جا عندنا راه موجودين، نويعات، شكيلات، كلشي كاين، بيجامات كلشي كاين. هذا كتشوف والله كافي كاينه، كلشي كاين. هذا المهم كتكون في المواسم كاملين، الموسم كاملين، ماشي فين ما جيتو في اي وقت، قرموز موسم بلا موسم تلقاونا هنا. المحل واضح، المحل واضح، المحل اخر شكل. المرة اللي خاصها شي حاجات عندنا مرحبا بكم، حاجة مرحبا، كلشي كاين. الاخوان في هذا الدراويش باش في المحل. تحية للسي احمد. اهلا سي بدي بخير، هانيه مرحبا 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 بكم، مرحبا بكم. المهم هذا مشى الموسم تقريبا دائما هنا، ديما مرحبا. ندخلوا نشوفوا اش كاين عندنا الداخل. مرحبا خويا عبد الدين، كما تشوفوا عندنا طلامط بهاد الاشكال، اللي بغى شي حاجة مرحبا. كاين مطلاسي، كاين حاجة، كاين صالون tapissé، بغى شي حاجة مرحبا، حاجة مزيانه، خدمة نقية، واللي بغى شي حاجة مرحبا به. المهم localisation ديال المحل en face مع القهوة ديال الجديدة في اقرمود ديال اللوديني، ياك؟ هي خويا تحية نضالية، تحية نضالية. ضروري تحية العطاطي. تحية لشكون؟ تحية للسي عبد العاطي. من القناطر اقول لك. مرحبا بكم في قرمود. الله يحفظك. تحية للشباب ديال قرمود. تحياتي خويا ديما احسن زازمو. ثانية. مرحبا بكم في الموسم تاع قرمود. تحية لصلاح السيكليس باقي عاقلين. فين بر كلشي مرحبا اللي عنده واللي ما عنده. باجو هذا يعطيك يا خويا الحلاق ديالنا. من احسن الحلاقين عندنا في قرمود. تحياتي. البحرية البحرية البحرية. الله يعطيك الروح. تحية للرقراقه الحرار اللي ما يدوزوا عاد، وتحية لسيدنا والاسرة العلوية. كيشكركم البوساري المصطفى، وديما رايه حمراء يهزها راجل ومراة، وديما مغرب اخدم وليدي وجيب جيبوا دوك الرجال اللي كانوا يسوقوا الجمال، عندنا ديما في البال هازين عليهم الحمال، وعدني العدان وتبت رسامك وزير وليدي ديما الجامك، شوف المسطره باش غادية قدامك، وما يهمني مولا دنيا وما يهمني مول كات، يهمني انا مول لوقات دنيا وليدي هنا بقات، وبانوا لي شبيار هاد العام كاين الخير وكاين ما يدار، ومالين الخيمة الحمراء اللي يزورها راجل ومرأة، وكان فيها مول القدرة كل من زارها غادي يبرا، وجيبوا دوك الرجال اللي كان يسوقوا الجمال، وعدنا ديما في البال هادين عليهم الحمال، والشابات وشبان خيرهم علينا بان، وما مقصروا شي كل شي محضي كل شي مقضي، ملي تفتحت المدرسة الشباب عندنا كل شي يتراسى. تحية الرقراقه بكبيرهم بصغيرهم، خير يصير عليهم وعلى تريكتهم. الله يشافي سيدنا، اللهم امين، يعافيه، اللهم امين، كل العهد ديالو، اللهم امين، اللهم امين، حسن، اللهم امين، اللهم امين، رشيد، اللهم امين، الشريفة، اللهم امين، اللهم امين، المغرب ديالنا، اللهم امين، المغرب ديالنا، اللهم امين، اللهم امين، سلاسل، اللهم احمد العمال ديالنا، اللهم امين، احمد البشوات ديالنا، اللهم امين، القياد ديالنا، اللهم امين، الشيوخ ديالنا، اللهم امين، التلميذ ديالنا، اللهم امين، طارق الملاكي، اللهم امين، سعيدة، اللهم امين، الله يجعل العلي القدير، اللهم امين، مع المغرب بالنية، اللهم امين، الله يجعل الله سبحانه وتعالى يسخر له، اللهم امين يا رب العالمين، وين هذا الخير، الناس اللي طيبوا على الرقراقه وفاقوا بكري وسهروا وخسروا من شبابهم وجاو عندهم الرقراقه، الله يشافيهم، اللهم امين، كبيرة الله يعفو عليها، اللهم امين، الله يسخر لها، اللهم امين، وزارة الطاقة، اللهم امين، الفلاحة تصلح، اللهم امين، اللهم يصلحوا، اللهم امين، اللهم يصلحوا، اللهم امين، اللهم يصلحوا، اللهم امين، اللهم يصلح، اللهم امين، اللي عنده شي غرض ديال الخير الله يجعل عليه القدير، قبل ما ناكلوا هاد البركة نصرفوا عليها الغرض ديالو، كاع اللي عنده شي غرض ديال الخير الله يخليه، اللهم امين. صباح الخير ومرحبا بكم في اليوم الثاني والاخير من موسم الرقراقه اللي كاين هنا في اقرمود. جينا باش انا نشارك معكم اليوم الثاني. الناس اللي كتفرجوا في الفيديو دابا غادي يتفرجوا في فيديو واحد، ولكن انا راه صورت يومين، اليوم الاول وكذلك اليوم الثاني اللي هو اليوم باش انني نشارك معكم الاجواء ديال الموسم. المهم اجوا معايا تعيشوا الاجواء ديال اليوم الثاني ديال موسم الرقراقه. بلاد الكرم، بلاد الكسكس والفلوس، الكسكس والفلوس. الحمد لله والله الا يا سلام، الناس الدراري ديالنا في الشكل، الناس طيبين، كاين المخزن احتراما وتقديرا، ما كاينش اللي كتهادى ليه شي حاجة، تتو الموسم على خيرات كامل، ما كاينش اللي كتلقاو معاه المشاكل. تحية لزازمو، تعاملوا مع الدري الله عمره داره وياكم تفوتوه، راه عنده المحتوى ديالو زوين. نقي كيوريكم التراث ديال البلاد وهذا الشيء اللي عطا الله. والموسم راه الاجواء كدوزتي الاجواء؟ بخير وعلى خير، كلشي الحمد لله. هو هذاك الشتا صابه، امور يا سلام، فلوس كاينه، كلشي هو هذاك. الله يرزقها الصحة والسلامة. حاجة وحده نقص علينا من المازوت والحولي صافي. خاصها شي حاجة مرحبا به، حنا كنتواجدوا في الدور كامل، فين ما جيتوا، في السماء، في الارض، في الجبال، المهم حنا راه كاينين. وهذه للمتتابعين، هذه عطيهم الشمو تماما. مرحبا، الموسم قرمود خص نقرا بثمن مزيان. هاد نور الدين، اي حاجة بغيتوها، plaqueur ها هو الاصلي اكس بي. شحال هو plaqueur هنايا. مرحبا بكم في الموسم ونشوفوا صوير ان شاء الله وسيدي واسمك جبل الحديد. المهم هاد الاخوان هادو راه كاين تحية. اللي بغاو ما كيخدموا المحل سيدي بجليل. مرحبا سيدي عبد الجليل اخويا، المدة الاتصاليه سيدي بجليل، مرحبا بكم. ولا خاص اي حاجة مرحبا، الا خصو شي حاجة يجي مرحبا. الحمد لله كان موسم في المستوى صراحة. العام زين الحمد لله، الخير كاين، الأمطار الحمد لله. وكما كتشوفوا الحمد لله كان واحد الموسم اللي كان في المستوى من ناحية التنظيم ولا من ناحية صراحة ديال الناس، والحمد لله. وكنشكركم على الزيارة ديالكم لهذا الموسم. مرحبا بكم سيدي، ديما كنجيبوا لكم الجديد سيدي في قرمود، كنجيبوا لكم السيكان كساوي العمل سيدي. قرمود ديما ما كيخيبناش، وهاد الناس دراوش اللي عمرها دار كيكرمونا الله يكرمهم. تحية للناس القرمود، هاد العام اخويا قرمود زين، وهاد الناس هادو ما خلوناش بلاش، بيعوا الشراء بيعوا الشراء والقضية ساهله. زيد اخويا اسماعيل انت زيد. الله الخير العام، هذا راه العام الله الخير هذا العام. قولي من جيد انت؟ زيد انا من الدار البيضاء. باش فين بلاصة في الدار البيضاء؟ ليساسفه 3 ليساسفه. اش داير تما؟ اش كدير؟ تاع الطار مع هذا العطريه. طلقتي تاع الطار وجيتي للحوايج. علاش؟ قولي علاش باش نفرحوا هاد الناس. جينا السلعة من كازا حتى هنا باش نفرحوا هاد الناس. الله الخير خير موجود تبارك الله. وقرمود الناس اخويا قرمود زين، كل عام كنجيو قرمود، كل عام كنجيو هاد الناس الله يعمرها دار. تحياتي اخويا الدراري الفورير، اخويا الدراري الفورير وكما داير. تحية لكم، الله يدير الخير. الله عليك. كيفاش الاجواء ديال الموسم؟ والله مزيان، الاجواء مزيانه، كلشي مزيان، البيع والشراء مزيان مزيان الحمد لله. الحمد لله، وزينه كلشي زين الحمد لله، كلشي زين الدور، ما كاين حتى حاجة خايبة، والزوار وكلشي، وكنديروا الدعوة للناس وكيتقضى لهم الغرض اللي جا لي شي غرض، نقول الله تعالى وتبارك يقضيني بجاه الله والوالدين ورقراق الحرام، واللي جا على شي حاجة كيتقضى هنا عندنا، والحويجات زوينين. شوف وها هما اللعاب، ها هما الحويجات زوينين والدور زين والحويجات ناضيين. تحية للمنعمة. الله يحفظك خويا. وسيدي يا لالا وسيدي وسيدي ولا لا ولا شي حال، والمهم ولا والرجله والله يسلمك، والله يسلمك انت كسكيته، والله يحفظك، الله يسهل عليك انت. هي عندها عام، عامين، شهر، شهرين كنتقبلها المدينة ديالها. ارى البنية اللي مازال ما تقبل ودينات، كنتقبل ودينات وكنفرحوا البنيات بطريقة سهلة. تحية للشباب. الله يحفظك اخويا محمد، الله يسهل عليك وتسليمو. مرحبا شوية، مرحبا. السلام عليكم قرمود. مرحبا بكم في قرمود شوية. عندنا الفروج المزوق ولا بيتي عوا، وعندنا الفروج البلدي والمسن عندنا لالا، وعندنا الحوت وعندنا السردين اللي عويناتو خارجين، وعندنا ليكيتي ولا بغيتي يا بنيتي ولا ما تبكي، وعندنا سبيدر مان بالعظام، فرح الوليدات، فرح البنيات، فرح العوينات، الروينات والشكيلات ودا الوليدات العيالات، راه فورو ديكور les cadeaux les cadeaux les سافورير. الاخوان الدري هذا من اكثر الشباب اللي كيتلاقى معاهم دائما تبارك الله في المواسم، دائما على راسهم الله يسهل عليه. المهم الاخوان عنده واحد ال page اللي بغيت يتعاون معاه دعموه الصراحة، من الشباب المقاتلين. المهم قول لي بالنسبة لل page ديالك. خالد كوميرس. خالد كوميرس. خالد كوميرس بالفرنسي. خالد كوميرس بالفرنسي. تحية السي خالد من الخضرة كيقول لكم مرحبا بكم في قرمود. تحية السي ستوف. ماشي مرحبا، تحياتي، مرحبا بكم موسم قرمود. الشركة القادمة. تحية. مرحبا، راه هذا زيد. هو المحل ديال الاخوان ديما في بلاد الصوير، شي لعيبة جاب الفرصة في هذا الموسم ندوزو معنا. كما كتشوفوا راه عنده جميع انواع الفواكه، الزيتون، كلشي، اي حاجة غتحتاجها والخضار. السيد من المتابعين ديالنا تقريبا هنا، مرحبا بك في الموسم. اييه، كلشي مزيان، بخير، كلشي مزيان، مزيانه الاجواء، كلشي مزيان، كلشي مزيان الحمد لله، خير موجود، كلشي موجود، وقرمود كلشي فيه موجود. تلاقينا مع سي ابراهيم الهويري هنايا، خاصة الأحسن صانع محتوى، الله يسهل عليه والله، كيعرف يبدي الشياطمه وماليه وناس الصويره وناس الشياطمه وعبده ودكاله وكل شيء. مرحبا بحال بحال، تحية، الله يسهل عليك، الله يحفظك. تحية لك اخويا ابراهيم. لقينا هنا في الموسم ديال الكراكه، بالمناسبة راه حطوا هذه الاغنية جديدة ياك؟ ضروري. العنوان ديال الموسم عمر. تحية لسي يزيد تا هو. الله يحفظك يا بارك الله فيك. هو لقينا هنايا في الموسم ديال الكراكه. هذا الشرف اخويا كنجيو من العام لعام، من حقنا كنشوفوا خويا البلاد السعيدة وشي ارمان الله يعمر دار، وتحياتي لهم كاملين. وركراكه راه شي لا ركراكه. مرحبا بكم، هذا الله. المهم جميع انواع اللعاب كاينين ياك؟ كلشي اللي بغيتو كان معارض ديال اللعاب، قصاريه ديال اللعاب، العاب ديال الدريات. هادو ماشي العاب ديال الدريات الصغار، راه حتى الدريات الكبار ولا عزيز هادشي. هادي فيها كتغني ياك؟ هذا قال لك كتغني هادي. خاصو شي train، camion. المهم جميع انواع اللعاب كاينين هنا. درهم على الدبليج، درهم على ال gourmette، درهم على العقيق ديال فاس، درهم. المهم الاخوان، بين الحوايج اللي ضروري خصك ديرهم في الموسم هو انك تاخذ شوية ديال الباروك ديال الموسم. المهم جينا على هاد الناس هادو ناخذوا شوية ديال الباروك. تحية للسي محجوب، يقول لك مرحبا بكم في المواسم كاملين وناخذ الباروك. مزيان تبارك الله، ما كاين لا صداع لا والو، الوقت هانيه، العشرة كاين، المخزن كاين، كلشي الحمد لله، يا سلام، ما ضلناش كرنا. الاجواء ديال الموسم زوينة تبارك الله، الله يعمرها دار، شياطنا فرحانين جايين من كل البلاد، والله الا شي شياط ما لقيتهم جايين من الطاليان بالله، هما ديال اكادير جاو هما الموسم ديال اقرمود، الخضاره ديال اكادير وديال دالمس، وجايين من الصحراء وجايين من الداخلة وجايين من طنجه ومن الرباط، اللعيبات بنيات ووليدات صغار وكبار، كل شيء يلعب وكل شيء يضحك، العاب زمان مناسب. وتحية لزازموت ودالمس عاصمة الشياطمه. دوزوا الاجواء، الله يجعل البركة، اجواء زوينة. الله خير هذا. المهم ان شاء الله صويره، صويره ان شاء الله. المهم الاخوان ضروري نجربوا الناعوره، اللهم بارك، دوره استثنائية. المهم دابا الاخوان الموسم ديال الركراكه في اخر مود كيعيش اللحظات الاخيرة ديالو، كيف ما كتشوفوا الناس غير كتجمع باش انها تحول لموسم جديد اللي هو الموسم ديال الصويره، ومن هنا تما ان شاء الله نقول لكم تشوفوا فيديو جديد، vlog جديد من شي موسم جديد. المهم تحياتي لكم والى اللقاء.